كيفك علوش؟ هلا حماد يا قلبي، الله جايني المهم شباب، نظام البث اليوم راح يكون عندنا ثلاثة بطولات سكوادات للمتابعين. ركز معي كويس، ركزوا معي كويس. وراح العب انا مع اعضاء clan ي بطولات على البث، هذه الغوها، ما راح العب مع اعضاء clan ي بطولات اليوم على البث. طيب بالنسبة للبطولات اليوم راح اعملها لكم، راح تكون البطولة الاولى سكوادات على 2000 جوهرة. طيب ركزوا معي، البطولة على حساب شركة جارينا يا شباب، اليوم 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 ما راح اصرف. البطولة على حساب شركة جارينا. طبعا كيف الجواهر بتتوزع؟ كله من شركة جارينا. يعني مثلا ال squad اللي بيفوز انا باخذ ال ID يات الاربعة تبعهم وببعتهم للشركة، الشركة هي بتحولهم الجواهر. متفاهمين؟ طيب البطولة الثانية راح تكون سكوادات على 3500 جوهرة. راح يكون في عندنا 4 فائزين، كمان squad فائز، كل واحد فيهم راح يحصل على 750 جوهرة. طبعا راح ابعث ال ID يات للشركة، الشركة راح تحولهم الجواهر. متفاهمين؟ متفاهمين. طيب البطولة الثالثة واللي هي البطولة الأسطورية راح تكون برضو سكوادات يا عزيزي المشاهد، راح تكون على 4000 جوهرة. لا حبيبي لحظة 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 لحظة، مش 4000 جوهرة بس، مش 4000 جوهرة بس، مش 4000 جوهرة بس، راح تكون يا حبيبي 4000 جوهرة واربع skin ات العقرب. شايفين وجهك العقرب، يعني مش skin ات العقرب بس. استنى استنى اوريكم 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 اوريكم، انا بعرف مش حتفهموا علي، بعرف مش حتفهموا علي، فانا بوريكم لحظة كيف. نزل لي ال face cam شوي. انا بحكي حاليا يا جماعة الخير على هذا ال skin. نروح المختبر لعند المصمم ونروح لعند هذا ال skin. هذا ال skin يا شباب، نعم لا story اختفي شوي، انقلع شوي. هذا ال skin يا شباب، مش هذا skin بس، مش هذا skin بس يا شباب، هذا skin بسلطاته، ببابا غنوجه، برقصاته، بحركاته، بتأثيراته، بفوتوشوباته، يعني هيك حسب ما حكت الشركة، يعني فهمتوا علي كيف؟ فطيب يعني البطولة الثالثة راح تكون على 4000 جوهرة واربع skin ات من هذه ال skin ات. يعني راح تحصل على package كامل، المفروض انه تحصل على package يكون فيه جميع الالوان تبع ال skin، يكون فيه جميع الرقصات تبع ال skin اللي انتم شايفينها، وكمان برضو جميع التأثيرات تبع ال skin اللي موجودة هان. بالله شو رايكم يا شباب؟ بالله اعطوني رايكم، بالله اعطوني رايكم بصدق، واذا مش عاجبكم الموضوع اسلكوا لي يا شباب، قولوا لي حلو وهيك، وحتى لو مش حلو. شو رايكم في البطولات الاسطورية اليوم على البث؟ كله حساب شركة جارينا. علي عمر يمان يحرق البطاقات الحاضنات بدون بطاقات ائتمان. اليوم بطولات بدون بطاقات ائتمان اليوم على البث المباشر. اليوم نحرق ابو البث، 3 بطولات سكوادات بدون. مهدي حبيبي thank you، شكرا على الورده، ورده الله يسعدك يا مهدي، منور حبيبي. مش حلو. طيب انا قلت يا شباب، طيب اذا مش حلو سلكوا لي، قولوا لي حلو، حتى لو مش حلو، يعني حتى لو مش حلوة البطولات، ليش تقولوا مش حلو يعني؟ إيه شفتها والله، غرام غرام، ايوه ايوه غرام، قول حلو، ايوه ايوه. الله يسعدكم شباب، شجعوني شجعوني عشان اعمل لكم بطولات اكثر. الناس اللي بتقولوا مش حلو لا تشاركوا، كل واحد بيقول مش حلوة البطولة لا تشارك، ما بدي اشوف وجهك في ال room ات من الاخر يعني هيك، okay؟ طيب مهدي حبيبي شكرا على الورده يا قلبي. اوف والله جوائز اسطورية، ايوه هذا الكلام الصح، ايوه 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 ايوه، هيك هيك هيك، شجعوني شجعوني عشان اعمل بطولات اكثر، عشان احاول اقحف من شركة جارينا اكثر وانتم تقحفوا مني، عرفتوا كيف؟ يعني انا احاول اخذ من شركة جارينا خليهم يعملوا بطولات اكثر وانتم تستفيدوا، بس شجعوني يا شباب، شجعوني يعني، حمسوني هيك، خلاص حتى لو مش حلوة البطولة، البطولة جاية تكون احلى. Dragon Ball عمك. طيب حبيبي انا عمهم كلهم، كلهم كلهم عمهم. One Piece ومين مين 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 One Piece هذا اللي بتقولوا لي دائما عمك، و Dragon Ball ومين كمان، كلهم كلهم انا عمهم، كلهم انا عمهم كلهم. okay يلا خلص. حلو والله مذهل، ايوه حبيبي ايوه هذا الكلام الصح. Attack عم، انا عمه حبيبي. ناروتو انا عمه. مين كمان؟ مين؟ قول لي مين، قول لي مين. انا عمهم كلهم، كلهم عمهم انا، كلهم. كريستيانو رونالدو انا كمان عمه. اي واحد تيجي تقول لي عمك حقول لك انا عمه. علي بدنا الشهر الجاي كود الطبيب. اي كود طبيب؟ اي كود طبيب شباب؟ والله الطبيب هذا طلبتوه مني كثير كثير، بيقولوا لي علي بدنا كود skin الطبيب، بدنا كود skin الطبيب، بس اي طبيب والله مش فاهم. انا راح اوريكم skin الطبيب، قولوا لي اذا هو او لا، تمام؟ حتى لو مش هو قولوا لي هو شباب، okay؟ لا امزح امزح والله عن جد، اوريكم skin الطبيب، قولوا لي اذا هو هذا skin الطبيب اللي بتحكوا عنه ولا، لانه هذا skin كثير صاروا يطلبوه مني. يعني كل ما هذا، يعني كل ما افتح بث بيجيني واحد بيقول لي ون بيس عمك، الثاني بيقول لي بدنا skin الطبيب. ف يعني بوريكم skin الطبيب. لا احنا اخذنا هذه الشخصية. وين تزويد؟ لعند الملابس والملابس، الملابس حبيبي. ايوه هان الخزنة. يا اخي قرينا والله فوتونا في الحيط، يعني كل مرة.